Hi girls, hi fans, hi everyone. في فيديو النهاردة هنعرف مع بعض الكلمات والأفعال المتعلقة بالعطور. fragrance, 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 scent, scent, scent. fragrance والscent غالبا بيستخدموا نفس الاستخدام. الفرق بينهم بسيط جدا، ان fragrance اسم بس، انما scent ممكن تيجي فعل وممكن تيجي اسم. aroma, aroma, aroma برضو يعني رائحة، لكن بتبقى متعلقة بالنباتات او بالبهارات او بالاكل. smell, smell, smell برضو يعني ريحة، بس ممكن تبقى حلوة او وحشة، وبتستخدم كفعل وكاسم. أما الكلمات دي هي أنواع العطور. الفرق بينهم في التركيز وفي درجة الثبات. أنا مرتبهم هنا من الأعلى ثباتا والأكثر تركيزا من ماء العطر نفسه أو الزيوت العطرية اللي موجودة في البرفيوم نفسه. perfume, perfume, perfume يعني عطر. eau de parfum, eau de parfum, eau de parfum اللي هو ماء العطر. eau de toilette, eau de toilette, eau de toilette ماء الهندمة. eau de cologne, eau de cologne, eau de cologne يعني ماء الكولونيا. والثلاث جمل دول أصلهم فرنسي. body mist, body mist أو body splash, body splash أو body spray يعني رذاذ للجسم. يا رب تكونوا استفدتوا من فيديو النهاردة، ولحد ما اشوفكم المرة الجاية اتمنى ليكم كل خير. باي.